السلام عليكم اخوان، اهلا وسهلا، مرحبا بكم. كاع الناس اللي كانوا موصينا على دار همزه في البحر بثمن مناسب، وكيقلبوا على ثلاثه البيوت الناس وصالون. سمعوني مزيان، ثلاثه البيوت الناس وصالون بثمن مزيان، ثمن ديال جوج بيوت. انا جبت لكم اليوم الهمزه. مرحبا بكم. اللي مهتم بهاد الدار ها هي، اللي ماشي مهتم يبارطاجيها مع الناس اللي كيعرفهم كيقلبوا على دار ثلاثة البيوت بثمن مناسب. هي هذه ريزيدونس فيرمي في سيد العابد، بلا بيسين، بالكراج في لاكاف. ثلاثة البيوت. حنا دابا هذا الصالون كنا في الكوزينة، هذا هو الصالون ديالها. هي بصراحة خاصها واحد الكوش ديال الصباغة، يعني 10,000 درهم 15,000 درهم ترجعها غزالة، ما خاصها حتى حاجة، صباغة فقط. هاد الشرجم راه كيطل على لا بيسين، كتشوف في القبلة، يعني عندها الشمس في الصباح معتبرة. ها هو لا بيسين كيبان من الصالون ديالها. الثمن ياك، الثمن هو 120 مليون. 120 مليون. الناس اللي بعادين من الرباط وما كيعرفوش البحر وما كيعرفوش تمارا وهذا. هنا كان طواليت، حيدوه داروا فيه خزين وداروا الحمام فيه طواليت، يعني مازال عندك امكانيه باش ترجع طواليت هنا. راه كلشي كاين، الماء والضوء والمسائل كامله. هذا البيت الاول فهمتي، هو هذا خاصة صباغه ضروريه، لانه راه كانت مسدوده هذه مده، دونك هذاك الشيء علاش مقشره، لحقاش مسدوده الدار. هذه هي القبله. حنا مصورين دابا في 10 الصباح، ها هو الشمس داخله للبيوت كاملين. هذا هو الحمام، هو هذا فيه الدوش، فيه لافابو، فيه تواليت. عزكم الله. ثلاثة البيوت الناس. كتشوف ها البيت الثاني تا هو كيشوف في القبلة، يعني كتصبح الشمس في الصباح جات في الطابق الأرضي، ولكن مشمشة. ها نتوما الشمس، ها الشمس راه كاين فوق بلافو، كاين لي سبوت، كاين ها انت الشمس شتيها كتضرب في وسط البيت. هذا البيت الثالث، هذا كتدخل له الشمس في العشية، يعني كيشوف لا بيسين. البيوت كلهم فيهم لي سبوت بالقابس الفوق بلافو. هذا اللي كيقلب على شقة، ها هو لا بيسين، يعني في العشية كتدور الشمس لهنا كتدخل لهذا البيت، يعني ما كاينش مشكل. اللي كيقلب على ثلاثة البيوت وصالون ثمن مزيان في سيد العابد بلا بيسين، ريزيدونس فيرمي محروسة بالكراج في لاكاب، يتصل بينا وحنا غنديوك تشوف. هانتوما عرفت الكرياج بالانوكس، يعني اقامة معتبرة محروسة بالسكوريزي، المسائل ديالها كاملة. الدار مشمشة مهوية، ما فيها حتى شي عيب. الناس باغيين يبيعوا، عندهم التزامات اخرى، والله يكون في العوان لكل واحد. هذا الدوش بجليج مقاد مصايب. هذا الريدو هذا كان خسر ليه شي داك الموتور ديالو، والناس ما كاينينش هنا اللي غادي
يصاوبوه يعني واحد 100 درهم ولا 50 درهم للمعلم، راه غادي يولي. هذه هي الواجهة من جهة لابيسين، هي هذه. هذا الصالون. انت راه كاين العلو، يعني واخا كيكونوا دايزين الناس ما كيقدرش يوصل سميتو. هذه لابيسين اللي كتشوف فيها، كيشوف فيها الصالون كيشوف فيها بيت الناس الثالث. لابيسين راه كيعمر العام كامل. اللي مهتم راه التليفون كاين في القناة 40 01 41 أو لا 06 61 40 01 41. هذا الإقامة فيها الإير بليس 2. اللي مهتم يتصل بنا، مرحبا به، وإن شاء الله نديوه يشوف داكشي مباشرة. اللي كيشوف هاد القناة أول مرة يتابونا ويفعل الجرس. وحنا راه كنحطو كل عشية مع 7 العشية كنحطو المنتوج، يعني نهارية ونهار لا، نهارية ونهار لا مع 7 العشية. تسناونا راه كنحطو الجديد. اللي كيقلب على شي حاجة من غير شي فيلا، أرض، بورتما في المدينة، فأكدال، تمارة، صخيرات، بوزنيقة، يدخل القناة ويتابونا، راه غيطلع عليه كاع هاد الحوايج هادو. راه كاين ما يتشاف، كاين أثمنة مختلفة، كاين أثمنة غالية وكاين أثمنة رخيصة، كاين فينيسيو مزيان، كاين فينيسيو هابط، كاين فيلات في المستوى، مواقع مختلفة. وتحية لكم من قناة عقار البياض. كنحييكم وكنشكركم، الناس اللي كيتعاملوا معنا وكيتعاطفوا معنا وكيدعمونا وكيشجعونا. الله يبارك فيكم والله يحفظكم والله يجازيكم بالخير. وما تنساوش المبادرة ديال هاد المناسبة ديال البرد، الأطفال والنساء اللي في الجبل، راه مهمة بزاف. حنا راه رسلنا يعني القافلة الأولى ديال الملابس. راه غنحط لكم واحد الشرح ديال واحد الفيديو ان شاء الله عن قريب. غنحط لكم واحد الفيديو اللي فيه هذيك صدقة جارية اللي كنا اعلنا عليها من قبل، ديال هذاك البير، ديال هذيك المحسنة اللي جهزاتو. وغيكون خير ان شاء الله. تحياتي لكم والى اللقاء في منتوج اخر جديد.